يا من يرى يا من يرى مس البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. يا من يرى مد البعوض جناحها في ظلمة الليل البهيم الأليل. يا من يرى ويرى مناط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل. ويرى قرير الدم في أوداجها متنقلا من مفصل في مفصل. أمن علي بتوبة تمحو بها ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى ما كان مني في الزمان الأول. يا من يرى بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني وأخواتي الكرام، توقفنا في لقائنا السابق مع الأخ المهتدي للإسلام حول مرحلة طفولته ومرحلة الخواطر التي دارت بذهنه والأسئلة التي طرحها والمواقف التي تعرض لها. واليوم إن شاء الله نستكمل حوارنا معه ونطرح العديد من الأسئلة، وعلى أخونا المهتدي للإسلام أن يوضح لنا الأجوبة إن شاء الله. أخونا المهتدي للإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حضرتك نتمنى أنك تكون بصحة وبسلام بإذن الله. الحمد لله
لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. كنا توقفنا في لقائنا السابق حول نهاية مرحلة الطفولة أو مرحلة يعني 12-13 سنة، وحضرتك كنت وضحت لنا الكثير من النقاط، ووضحت لنا الحال اللي داير داخل الكنيسة وحال الأسرة اللي حضرتك تربيت بداخلها، والعوامل اللي أثرت على طفولتك إن كلها كانت عوامل دينية، وإن حضرتك كنت بتعد لتكون شماس في الكنيسة وده اللي تم، وإن حضرتك بدأت تلاحظ اختلافات ما بين الإسلام وما بين النصرانية من سن مبكر جدا اللي هو سن 4 أو 5 سنوات، وبدأت في طرح أسئلة وبدأت في تقليد المسلمين في بعض أفعالهم. النهاردة بقى احنا هنتخطى مرحلة الطفولة ديت وندخل على مرحلة المراهقة أو المرحلة اللي حضرتك سميتها لنا شباب الكنيسة. تمام كده ولا أنا أخطأت في المصطلح؟ تمام. طيب. لا تمام. حضرتك في مرحلة شباب الكنيسة وضعك ايه كان داخل الكنيسة؟ وضعي كشاب من شباب الكنيسة كان امتداد لمرحلتي الطفولية شوية، يعني كان امتداد لمرحلة ال 12 وال 13 سنة وال 14 سنة، لأني أنا كنت بالفعل تدرجت من مدارس الأحد على حسب الفئة العمرية من سن ال8 إلى سن ال10 إلى سن 12. في سن ال 13-14 سنة بدأت أتجه اتجاه آخر، وهو إني بدأت آخد دروس في حاجة اسمها الألحان. الألحان دي حضرتك قلت من سن 8 ل 10 ل 12 سنة، المراحل دي موجودة فعلا داخل الكنيسة ولا حضرتك بتقسمها كده من تلقاء نفسك؟ لا المراحل دي بالفعل هي موجودة داخل الكنيسة. الكل يعلم علم اليقين ان مدارس الأحد مقسمة طبقا للفئات العمرية للطفل او للشاب او لأشبال الكنيسة. يعني بمعنى آخر ان مش معقولة هتقعد طفل عنده 4 سنين مع مجموعة من شباب الكنيسة مثلا عندهم 16 و17 سنة، مش هياخد نفس الدروس او نفس التعليم اللي هم بيتلقوها في مدارس الأحد، وبالتالي مقسمة الى فئات عمرية. فتلاقي مثلا الاطفال من سن 3 سنين الى سن ال5 سنين معلش اسف، من سن 3 سنين الى سن ال5 سنين دولت فئة واحدة بياخدوا دروس واحدة، طريقة التعامل معاهم طريقة واحدة، المدرس او المدرسة بتاعتهم او احنا بنسميهم الانكل او والله صدق انا نسيت اسم حتى الانسات او السيدات اللي هم بيخدموا في الكنيسة بيسموهم ايه، معلش هفتكرها لك وبقولها لك. المهم ان بيبقى فيه معاهم شخص او فتاة او مدام بتلقنهم التعليم، فبالتالي تعليم السن اللي هو ال4 سنوات 5 سنوات 3 سنوات يختلف عن تعليم ال9 سنوات و10 سنوات بسبب اختلاف المعلومة التي تعطى لهم. بل حضرتك انا بقصد ايه؟ تمام. يعني عقلية الطفل هي عقلية مراحل عمرية بيمر بيها الطفل، وهم بيدوله على كل مرحلة عمرية بيتلقى فيها شيء معين، زي ما حضرتك كنت قلت ان لحد مرحلة 12 سنة او 13 سنة هو بيكلموش اطلاقا عن التثليث، بيتكلم عن ان يسوع هو الاله الواحد المخلص، الاله الواحد المخلص، وبيتطلب علاقته باباء الكنيسة ويسوع المخلص اللي هو الاله، لكن ما فيش اي كلام عن التثليث. لا يعني خلينا نتفق ان من سن ال3 سنوات او من سن ال4 سنوات حتى سن ال10 12 13 سنة مثلا بيكون معظم الدروس الدينية المقدمة لهذه الفئة العمرية هي دروس مستخلصة من قصص مسيحية، يعني بيتم تلقينهم وشرحها ليهم ان مثلا معجزة الخبز
معجزة إقامة الأموات، معجزة مثلا التحكم في الطبيعة. دي كلها بتبقى قصص. طيب أول معجزة كان العقيدة المسيحية، أول معجزة كان قام بيها المسيح كما مذكور في الكتاب المقدس اللي هي معجزة تحويل الماء إلى خمر في العرس.